السلام عليكم اخواتي، كيف راكم؟ لاباس؟ الاحوال بخير؟ كتعديو شويه. نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير في احسن الاحوال باذن الله. اليوم عندي واحد الكوموند ديال الحلوى السيراميك، وغادي بغيت نشاركها معكم صالحه للمناسبات الاعياد وجميع المناسبات بصفه عامه. وغادي نبداو بالصلاه والسلام على سيدنا الحبيب ونديروا المقادير باذن الله. غادي نحتاجوا لهاد الحلوه هذه العجينه ديال الكعبه، راني عجنتها معكم بيدي في الفيديو ديال الكعبه، غتلقاو الرابط الفيديو في صندوق الوصف ان شاء الله. ودابا غادي نعجنوها بالعجانه. بالنسبه عاود للناس اللي عندهم العجانه بغيت نشاركها معاهم عاود في العجانه. ومرحبا بكم جميعا، نبداو على بركه الله. نتوما اخواتي غادي نديروا الزهر في الوسط بهذه الطريقه، نص ديال الرابعه المكان ديالنا. نبداو على بركه الله. غنديروها على الواحد، ملي تبدا كطور غنردوها على الجوج. غادي نزيدو الزهر كتشوفوا. غادي ناخذ نص كاس الزبده اللي عندنا، ها هو شنط الماكينه. غادي نردوها على 3، نزيدو شويه الزهر، نردوها على 2 باش تمشي بلاصه عليها. نتوما كيف كتشوفوا كتعجن على ما توجدوا ان شاء الله. هاتي هي تعجنات العجينه ديالنا. دابا غنوقفوا الماكينه وغادي نشوفوا. هانتوما البنات، ها هي راه مهلوكه كيف كتشوفوا. هانتوما البنات العجينه ديالنا وجدات كيف كتشوفوا. هانتوما ها هي البنات، ها العجينه دابا وجدات، هي هذه كيف كتشوفوا. صافي غادي نديروها في السلوفان وغنخليوها ترتاح وننتقلوا للعجينه ديال اللوز. دابا باذن الله غادي ننتقلوا للعقده نقوموها باذن الله ونبداو على بركه الله. عندنا مسكه الحره مدقوقه مع سكر كلاصي، ديك 5 دراهم ديال المسكه الحره لان هذا كاوكاو كيبغي المذاق. عندنا هنايا ديك الناباج معلقه صغيره عامره. ملي كتكون الكونفيتور كنديروا معلقه كبيره عامره كي كتشوفوا. غادي نحتاجو هنايا روح اللوز، نديرو قياس وعاد نشوفوا واش هو هذاك. غنحتاجو هنايا النكهه ديال الحامض، واحد معلقه صغيره. غادي نبداو بالعجين على بركه الله. نحتاجو هنا عندنا هنا نص كاس ديال الزهر. غادي نشوفوا شحال غادي يدخل عندنا ميزاننا. ندير واحد شويه. عندنا هنا نص كاس ديال الزبده ديال العنبه مذوب، نكبوه كله هنا. نبداو على بركه الله نجمعوا هاد العقده هذه. كاوكاو ماشيش بحال اللوز، هو كيحتاج الخوان مزيان. صول عليك نتوما كيف كتشوفوا. نزيدو شويش ديال الزهر بهذه الطريقه باش ما يجرالناش. مره اخرى نشارك معكم بالنسبه للكاوكاو كيطحنوه في بيدينا في الدار.
دابا غنديرو الفاني، غنزيدو الفاني نتوما واحد المعلقه صغيره عامره، بقى لي شادينا بزاف. وعندني غادي نديرو قشره د الحامض. انا غير كنخدم الحامض كنعصرو كنخبيه في الفريغو، هذا القشور ديالو غير كنحتاجهم كنخدم عاوتاني قشور هكا. دابا غادي نعجنوه. هانتوما قشر د الحامض، هادشي المذاق زوين كوكا ما غاديش يبان. الله يكون في العون، كل واحد وقياسو. دابا العقله بدات كتجي عندنا، نعرفو باش ندخلو فيها ديك المذاق د الحامض. دابا غادي نشيفوها، هي ولات معلقه. شتي هانتوما هي معلكه مزيان. دابا حتى هي غادي نديروها في السلوفان وغادي نجمعوها ونتلاقاو باذن الله. دابا هي العقده ديالنا غادي نحطوها هنا والعجينه، وغادي نحطوها في الثلاجه على ما نوجدوا الطبله د العمل والمريشمات وداكشي اللي محتاجين، ونتلاقاو باذن الله. صافي اخواتي، ها العجينه ديالنا طلقات. غادي نشدو واحد شويه د العجينه، واحد شويه ديال العجين نحطوه بالطريقه كي شفتوا. القيس اللي غيكفينا نديرو غير هكا بركه. نردو البلاستيك على العجين الباقي، نجيو لهنا نديرو هكا. هزينا شويه ديال العجينه من هاد العجينه اللي عندنا باش التقبيله. هذا مولوين موف، غنهزو غير شويش حيت هذا راه مجهد بزاف. نتوما غنديرو هكا شويه. غادي نجيو لهاد الشيء هذا ونديرو له هكا، راه كيطلق بزاف. واخا تشوفوه هكاك راه كيطلق. نبقاو كنخدمو بهاد الطريقه هادي. نديرو شويه الطحين ونبداو هكا. حنا كندخلو هاد اللون ونستمرو حتى يدخل هاد الملون في العجينه البيضاء. شويه ديال الطحين في الطبله اللي كتشوفوا. دابا غادي نطلقوا العجين ديالنا بهاد الطريقه. حتى كنطلقوه في الماكينه كيجي سهل. يعني ربما ماشي كل الناس عندها الماكينه، بغيت نطلقها غير بيدي بهاد الطريقه. واللي عندها الماكينه ديرها على الخمسه بحال شكل الكبه. نتوما العجينه غادي نشدو شويه ديال العقده نديرو هكا بهاد الطريقه. نشدو العقده ديالنا كنلويوها بهاد الطريقه. نتوما كنبقاو تابعين يدينا باش ما كتقطعناش العقده حتى كنحصلو بحال هاد الشكل هكا. كنجيبوه كنديروه هنا العجينه ديالنا كنلويو، نردو عليها العجينه ونقلبو كي كتشوفوا. نجيو لهنا هاد الزياده نجيو هكا بهاد الطريقه هادي نحيدوها. نديرو شويه الطحين كنجبدو هكا بيدينا باش نتاكدو ما غاديش تحلنا في الخدمه.
تسخن بالفران ما غتسحلش، نديرو هكا وغادي نقطعو بهذا القياس هكا. نحلو هاد العجينه اللي بقات لنا هنا وهذه هكا، نردو العقده مع العقده والعجينه مع العجينه ونكملو بهذه الطريقه هذه كي كتشوفوا. غادي نجيبو نتاف ندير شويه طحين هكا بهذه الطريقه هذه كتشوفوا. نجيو عجينه هكا ها هي، كنجيو لهنا وكنجمعو بهذه الطريقه هكا فهمتي. كنجمعو بهكا البنات. كتجي هنا كدير هكا حتى كتشد العجينه ندير هكا. نعاود معاكم هادي نجيو لهنا نديروها نتوما وكنجمعو بيدينا هكا باش كتجي مجموعه. نفس العمليه كتبانش بلي راها مقطعه. كنتمنى البنات تكون وصلت لكم الفكره. هانتوما حتى كنقبطوا العجين بيدينا والعقده وعاد كنقرصوا كنجيو لهنا كنجمعوهم بهذه الطريقه هكا. ندوزو للمرحله د العجين الثانيه البنات. كنديروا دابا العجين هكا بالدلاك كنطلقوه على هذه الطريقه. البنات نجيبو الموس نحيدو هذا الجنب نجيو لهنا نديرو هكا نمشيو قياس واحد بالموس بهذه الطريقه. كنجيبو الماء كنديرو يدينا هكا كنجيو لهاد السميطه ديال العجين كنلصقوها بهذه الطريقه. البنات كندهنو كنجيو لهنا اللور ديال الحلوى كنجيبو هاد السمطه بهاد الطريقه حتى كنلقوها مع اختها نحطو كنعاودو هانتوما نفس العمليه كتكرر. كنديرو الماء نجيبو السميطه د العجين نحطو بهاد الطريقه هانتوما كي شفتوا ها هما. نجيو للبيت ديالنا نديرو القيطه. انا ما كنديرش البانسور لان باش كنخدم بجوج يدين. دابا غادي نجيو لهاد العجينه البيضاء غنديرو هكا سكوريطه راه ساهله غير تكلوا على الله وكلشي غادي تصوبوا باذن الله. نتوما عندي هاد المرش معيا شويه. نتوما البنات كنزيدو غريضه هنا كنجيو هنا وكنديرو غريضه اخرى نفس العمليه. كنديرو عاود نقيطه ديال الماء ولا بيض البيض وانا درت لكم الماء باش نسهل عليكم. كنجيو لهاد العجينه الموف كي كتشوفوا كنديرو هكا بهاد الورده الصغيره
الورده الاخرى باللي كتر منها شويش. هانتوما البنات غادي نجيبو هاد المرشم، هذا كنبركو كنديرو شكل وريضه. هانتوما كنبركو عليها كتجي وريضه مزيونه. وهذا هو الشكل البنات، غادي ندخلوه يطيب. غنستمر انا في العمل تنساليه، ومنين يسالي غادي نشعل الفران، منين يسخن نقللو، وغادي تكون العافيه تتمنو حتى يطيب ديك مصفر شويه، ونشعلو عليهم من فوق باش يطيب. منين يتهزوا لنا هاد الوريضات هكا شي شويش كنعرفوهم باللي طابو، ونطفيو ونتلاقاو فاش نجيو ندهنو باذن الله. هانتوما اخواتي، ها هو الحلوه ديال السيراميك ديالنا وجدات. دهنتها بالناباج، درنا الناباج سخن مع واحد المعلقه ديال الزهر، ولينا دهنا به، درنا مكويطات ورشينا التل. ها هي وجدات، وكنتمنى تجربوها ان شاء الله، صالحه للمناسبات وكل شيء. هذه غير حلوه ديال الاسبوع ديال السيراميك، وكنتمنى تدعموني بلايك وتشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، وانتظروا الفيديو الجاي باذن الله. السلام عليكم.